السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم عندنا لكم واحد ال projet زوين بزاف كما كتشوفوا في الصوره، فيه برطمات واعرين والثمن ديالهم زوين بزاف، وفيهم الكراج ديال السيارات وفيهم حتى الكراجات التجارية. اللي باغي يشري الكراجات حتى هما كاينين فيهم. كما كتشوفوا خوتي معنا، هذه هي الدخلة ديال الشقه، البيبان زوينين نقيين. هذه الدخله، اول ما كتدخلوا مع الدخلة كتلقاو الصاله هي الاولى، المساحة ديالها كبيرة وزوينه وعندها السرجم على الشارع. خوتي، المساحة ديال الشقة راه غير 84 والسعر ديالها 45 مليون وقابله للنقاش. يعني راه الشقة وفي حي زوين اللي هو رياض الزيتون، القرب من مدرسه اقراء، الحي زوين بزاف. المهم نكملوا الفيديو. هذا راه ماشي خشب، راه جليج، ما شاء الله. هذا البيت الاول كما كتشوفوا بالبلاكار ديالو. بالبلاكار، اللون ديال الخشب ديال البلاكار بحال الجليج اللي في الارض. كنخرجوا من البيت كنلقاو واحد لابابو صغير هنايا كما كتشوفوا في الدخيله. كنلقاو الدوش، الخدمة متقونه. كنلقاو مراية هنايا وداكشي. هذا الدوش. وكنلقاو البيت الثاني. شوفوا البيبان. كنلقاو البيت الثاني حتى هو ما شاء الله. الجليج ديال البيوت ضحي في اللون ديال الخشب، جاي زوين بزاف في الحقيقة كما كتشوفوا واعر. كنلقاو هنايا كما كتشوفوا الضوايه كبيرة، المساحة ديالها. شوفوا المساحة. كبيرة. هذا البيت الثاني. هذا اللابابو اللي قلت لكم كما كتشوفوا كتلقاوه هنا. هاد المساحة هادي عاد كنلقاو هاد البليصه هادي هنايا. كنلقاو البيت الثالث. هذا البيت الثالث كما كتشوفوا حتى هو جليج الخشب، الصباغه زوينة بزاف كما كتشوفوا. هذا البيت الثاني. هذا البيت الثاني، هذا البيت الثالث عفوا، البيت الثالث. عاد كنجيو كنلقاو الكوزينة. انا احسن حاجة كتعجبني في البرطمه هي الكوزينة. هي الكوزينة، شوفوا المساحة ديالها هنا. البلاكارات، هنا هذا الفرن زائد البوطه دايرين زائد خدام. عند عاد كتلقى واحد التخيله كاينه هنايا، يعني شوفوا هنا د الماء وكاينه ديال الماكينة التصبان، يعني غتستغلوا هاد البلاصة، تقدروا تستغلوها كاع في les machines اللي عندكم. هانت زوينة في الحقيقة، وحتى هي عندها سريجم، شوفوا زوينة. البلاكار كاين من لهيه ومن لهنا. عاد المساحة هنايا زوينة بزاف. كما كتشوفوا هذه الدخلة ديال العمارة، كاين la cave لتحت ديال السيارات، زائد كاين ascenseur، كاين ascenseur. هذه كما كتشوفوا البرطمه الثانية، هاد ال projet خوتي راه باقي عندكم فيه الاختيار، سواء في الفوقي او السفلي او في المحلات التجارية مازال متوفرين. بالنسبة للبرطمه الثانية خوتي راه نفس الشكل ديال البرطمه الاولى، عندها الاختلاف غير في المساحة وشوية في الفصاله، اما نفس الشكل ديال الاولى هي الثانية. ما تنساوش خوتي تشتركوا عندنا في القناة وتفعلوا الجرس وتشجعونا، الله يسهل عليكم. واللي عنده شي اقتراحات لينا يكتب لينا في ال commentaire، وتفاصيل بغيتو تفاصيل اكثر او معلومات اكثر غتلقاو الرقم ديال التليفون غادي نديرو في التعاليق وغادي نديرو في الوصف. ومرحبا بكم عندنا.